ويا أهلا وسهلا. طبعا في هذا المقطع بيكون كله تجهيزات للصغار الأولاد. خواتي خالد ولما طلعنا من بدري كذا الصباح علشان يكون معنا وقت نقدر إن نقضي لهم، بس خاص لهم. يعني تعرفون حلويات، توزيعات، خربوطيات، الأشياء اللي يحبونها الأطفال من السوبر ماركت. فطلعنا من بدري عشان يكون عندنا وقت، ويكون برضو إن ما نقابل زحمة. تعرفون في الليل يكون ازدحام شديد. فطلعنا كذا، الجو رايق، الأجواء حلوة جدا. أمس كان في غبار، اليوم الجو صافي جدا، فالحمد لله. يعني طلعنا زي ما يقولون في الوقت المناسب. وعندي في نهاية المقطع كلمة بسيطة كذا صغيرة لكل أم يعني تسمعني في هذا المقطع. يعني كلمة بسيطة من قلبي لقلوبكم. صحيح إن ماني أم وربي ما رزقني بالأطفال، بس كذا كأني مجربة شعور الأمومة مع أطفال خواتي. ففي نهاية المقطع إن شاء الله نتكلم. وهنا وصلنا للسوبر ماركت. طبعا تعرفون الأطفال إذا خليتي الطفل فما شاء الله تبارك الله ما بي ما بيقصر. من قبل ما يوصل للسوبر ماركت أو المكان اللي بتقضوا منه في البداية، مفروض إنه يكون يعني تسألين يعني إيش الشيء اللي أنت تبغاه، يعني عشان ما نسبب خلافات عائلية. فهنا ما شاء الله تبارك الله أخذوا كل اللي نفسهم فيه، وفي نفس الوقت مثلا نحدد لهم ميزانية، نقول ما تتعدى كذا، خذوا اللي انتوا تبغون بس ما تتعدى كذا. في النهاية بتكون أشياء غير مفيدة، حلويات والأشياء هذه. فهنا خالد ولما ما شاء الله ما قصروا، الله يحفظهم. وهنا طلعنا من السوبر ماركت، وكلمتي لكل أم، أنتي جالسة الحين تسمعيني، في أمهات كثيرين كلنا يعني ما أتوقع أن في استثناءات. مرينا بأشياء تحزن، مرينا بأشياء سيئة، جانا اكتئاب، قابلنا أشخاص في حياتنا وانصدمنا منهم، فقدنا أشخاص، أخذ الموت وغيب عنا أشخاص عزيزين علينا. في النهاية ترى الطفل ما له ذنب في كل الأشياء اللي صارت. يعني أرى بعض الأمهات إذا مثلا لها فترة معينة فقدت شخص عزيز، يعني أم أو أب أو أخ أو أخت أيا كان، فأشوف أغلبهم يعني نفسيتها جدا تتأثر، وتجيني يجي العيد وما لها نفس في أي شيء، وأنا حاسة فيها وأراعي مشاعرها فعلا. لكن أبغى كل أم يعني تفكر في الموضوع اللي أنا بقوله الحين. الطفل الآن ما له أي ذنب في الأحزان هذه، ما له ذنب إنه يرى في عيون شي الحزن. ترى الطفل يعرف ويستوعب. يعني بعضهم ترى والله مرة قابلت واحدة تقول لا عادي جدا، اتركوا الأطفال يحسون إن حزينين. طيب إذا كان في العيد أنت تبكين وأنت متألمة قدام الأطفال وتقولين عادي، يعني خلهم يشعرون إن ليه استعجلتي ليه؟ أصلا مصيره يكبر ويقابل الدنيا ويعرف إن فيها فراق، ويعرف إن فيها موت، يعرف إن فيها مرض، يعرف إن فيها أشياء. الدنيا ما هو كلها يعني بتكون على حال واحد يعني جميل.
أو وجه واحد، بالعكس يعني الدنيا فيها تغلبات، فليه تروحين تستعجلين؟ يعني تستعجلين إنه يفهم ويعرف وهو باقي صغير إنه عادي يحس إني حزينة. طيب قولي في العيد هذا أعطي نفسش، يعني أعطي نفسش أمر، أوعدي نفسش قولي هذا العيد بحاول قد ما أقدر إني ما أبين الحزن لطفلي أو أطفالي. حاولي قد ما تقدرين، ترى في مكان يعني تقدرين تنزوين في مكان، ابكي، خذي وقتش، خذي راحتش، انتي إنسانة في النهاية. بس فكري فيها، طفلش ماله ذنب، يعني طفلش ماله ذنب في الحزن اللي انتي تمرين فيه، طفلش ماله ذنب في انه يشوف في عيونش يبغى يفرح. تراهم يستوعبون، يعني يشوفون يحسون. يعني لا يقرش إذا كان في طفل يلعب وأنتوا مثلا تتكلمون في موضوع شخص عزيز فقدوه قبل فترة بسيطة، ترى الطفل يستوعب ويعرف. ياما أطفال أصيبوا باكتئاب أو أمراض نفسية بسبب أنهم سمعوا وتعرضوا للأشياء هذه بكثرة. ليه أنا أستعجل على طفلي؟ ليه أخلي أبين له حقيقة الحياة وهو باقي دوب ومقبل على الحياة؟ فحاولي، يعني هذه كلمة من قلبي لقلوبكم، أتمنى أنكم يعني تاخذونا على محمل الجد. طفل شماله ذنب، وأنا عارفة وميقنة ومتأكدة 100% إنش تعرضتي لأشياء كثير في الدنيا، تعرضتي لألم، تعرضتي لخيبات، ممكن تعرضتي لأمراض، ممكن تعرضتي لأشياء. بس دائما حطي هذه الكلمة وهذا السؤال في بالش، لا تنسي من هذا السؤال خصوصا في الأعياد. حاولي قد ما تقدرين في العيد، طفلي ما له أي ذنب، ما له ذنب في الأشياء اللي أنا أحس فيها. حاولي قد ما تقدرين إنش تبينين، تراهم يفرحون بأشياء جدا بسيطة. سوي نفسش، مثلي في ذا اليوم عادي جدا، مثلي ساعة ساعتين إنه فرحانين عيد، يلا ويلا هيس يلا نلعب. ترى في النهاية هذا طفلش وكلنا حاسين فيش. فأسأل الله يعني إنه يرحم كل الأشخاص اللي فقدناهم، وإنه يطول لنا في أعمار اللي حولنا ويمتعنا بالصحة والعافية إلى آخر يوم في حياتنا. فبس هذه الكلمة اللي حبيت إني أقولها. كان هذا المقطع تجهيزات العيد للأطفال فقط. بكرة بإذن الله أو بعده بيكون يعني نفسي، يعني صراحة إني ما أحس إني ركزت يعني في أغراضي العيد ذا. كنت بس يعني عيد الفطر هو اللي يعني لازم أخذ الطلبية بدري، لازم تحسون كذا إنه كانوا عيد. بس عيد الفطر، العيد الأضحى ممكن ألبس عادي ملابس عيد الفطر أو ملابس السنة اللي راحت عادي، ما عندي أي مشكلة. بس أهم شيء إني ما أبين الحزن لهذا الطفل اللي ما له أي ذنب. الله يشرح صدورنا وصدوركم. ووصلنا إلى نهاية المقطع. أراكم بإذن الله في مقطع جاي، في أمان الله.